السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة أم عبد الله مع الأدوية النبوية. أختي الكريمة، أختي الحبيبة، أخواتي الأحباء، كيف حالكم يا حبيبي؟ يا رب تكونوا بخير وسعادة إن شاء الله. إن شاء الله تكونوا بخير وسعادة، وكل السعادة كلها في تقوى الله وطاعة الله. ولست أرى السعادة تجمع مال، ولكن التقي هو السعيد. أختي الكريمة، أختي الحبيبة، أخواتي الأحباء، إن شاء الله النهاردة حبايبي هنتكلم عن فوائد الأناناس. فوائد الأناناس. وقبل يا حبايبي أن نبدأ سمعان هذا الفيديو، فلا تنسوا الاشتراك واللايك وتفعلوا زر الجرس ليصلكم منا كل جديد إن شاء الله بأمر الله سبحانه وتعالى. بعد الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. وياريت يا حبايبي تشجعونا وتدعمونا بالاشتراك واللايك لننشر دواء رسول الله صلى الله عليه وسلم الطب النبوي، دواء الرسول صلى الله عليه وسلم الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، والدال على الخير كفاعله. أختي الحبيبة وأختي الكريمة، هنبدأ بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الخطوة الأولى هنبدأ في فوائد الأناناس. فوائد الأناناس يا حبايبي، الأناناس يحتوي على سكريات. الأناناس يحتوي على سكريات. الأناناس يحتوي على سكريات ونسبة من الأملاح والكالسيوم والحديد وفيتامين ألف وباء وجيم. الأناناس يحتوي على السكريات ونسبة من الأملاح والكالسيوم والحديد والفيتامينات ب ألف وب وجيم، كما يحتوي على إنزيم وبرولومين وله خاصية البسين. من فوائد الطبية للأناناس يا حبايبي تسكين اضطرابات المخ. من فوائد الطبية للأناناس تسكين اضطرابات المخ وأمراض الحلق. من فوائد الأناناس تسكين اضطرابات المخ وأمراض الحلق. من فوائد الأناناس يقوي المعدة ويدير البول. من فوائد الأناناس يقوي المعدة ويدير البول. من فوائد الأناناس مشروب يفيد في علاج السعال الديكي عند الأطفال. من فوائد الأناناس يفيد في علاج السعال الديكي عند الأطفال. من فوائد الأناناس في علاج تصلب الشرايين وأمراض النقرس. من فوائد الأناناس علاج تصلب الشرايين ومرض النقرس. ودو قدامكم أشياء بسيطة وأشياء سهلة ومش مكلفة علينا، وأشياء يعني سهلة وبسيطة، وأناناس مش صعب ولا حاجة وسهل الأكل، وفيه عدة فيتامينات وعدة أملاح وعلاج عدة أمراض وحاجات بسيطة وحاجات سهلة. وإذا مرضت فهو يشفين والشافي والله رب العالمين. ربنا يشفينا ويشفي مرضى المسلمين، آمين يا رب العالمين. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله وأعدلوا بين أولادكم. اتقوا الله وأعدلوا بين أولادكم. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وإذا عجبكم هذا المشهد يا حبايبي، فلا تنسوا الاشتراك واللايك وتفعلوا زر الجرس ليصلكم منا كل جديد إن شاء الله بأمر الله سبحانه وتعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.